في الواقع يعني اليابان سبقت العالم كله بالنسبة للروبوتات أو الإنسان الآلي ده، ففيها حاليا حوالي 5000 إنسان آلي. في أمريكا حوالي 2500. يعني شوفوا متخلفة قد إيه أمريكا ورا اليابان. على ما نيجي نبقى إنجلترا وفرنسا نلاقي فرنسا وألمانيا مع بعض حوالي 400. إنجلترا 120. شوفوا بقى 120 من 4000 في اليابان، يعني حاجة غريبة. دلوقتي المستقبل بتاع الروبوت مستقبل مفتوح، وهياخد على عاتقه اعمال كتيره جدا. وهم منطقهم بالنسبه للناس المتقدمين يقول لك احنا ليه الحاجه اللي يعملها الحمار ليه اكلف بيها البني ادم؟ فالدونكي ورك كلها اللي هي العمليات الاليه والروتينيه والحاجات دي كلها ممكن يعملها روبوت او انسان آلي. نخلي بقى الانسان للحاجات الدقيقه الخلاقه اللي فيها ابداع واللي فيها تفكير والحاجات. ثمن الانسان الآلي حوالي $4000.